ቢሮ ጥዕና ትግራይ ምስ ሚኒስተር ጥዕና በምትሕብባር ኣብ ኣብያተ ትምህርቲ ካብ ግንቦት 10 ክሳብ 19 2018 ዓመተ ምህረት ዝጸንሕ ኣብ 44 ወረዳታት ዕድሚኦም ካብ 5 ክሳብ 14 ዝኾኑ 700,000 ተምሃሮ ኣብ 957 ኣብያተ ትምህርቲ ወፍሪ ዕደላ መድሓኒት ቢልሃርዝያ كتابت منشور أفدق مهسن سرحة مرمران مماين حمامات تي بي عيني سقدر من سرعة أماقاقبان كمزوهاو مكتل حلافي بيروت عنا تقراي دكتور سمعون قبر صادق يقالسو منشور أفدق مهسن كتابت وهابيو وزيد ما إن آباز حدق أنستيو خافت شعاتك سعصر تربعة ذوهاو كوينو صاخي ناي مماي سرحة تون زحاوسة ناي سرعة أماقاقبان مماي ناي صبت أدام ناي عين مرمرا خم ودما مماي حمام عباي سعلوي كعتيبي النولو ذو وهابيو ذو استوادد وفري ذكاتو دما أبا 44 ورداتات كوينو كل تميتن إسران شدشن تابعاتاتن كابذياتهم كابتو شوعات تميت شح دما أستات ميتن إسران شح ذخونو تمازابل توقاناتنا أون ذربحي ذخون مالتي أبزي وفري قدم مكلخال تمحلالفتن زي محلالفون حمامات زبلس أجنزاب معبي تمرتزوها والمخان دما دكتور سمعون يجنزبو وفرزي أب بيت مرتمر قصص لذقنا ولدون دقهم كاب ولكان كباب نتهنان حفشاوي محلاو جميل ذلو تمرتن دقهم يخون وعلوم نخالي أكل حرسة ملقت محلاف عبي قد اللوم توانا سرح ذلوم مستقطنم تتحيذو مسكبدت موسى كالوس ذلو زي تمحلالفتي أيونا يما جاجبا نستقطدم أيونا يما جاجبا نرقدي مسؤول تتحيذهم ضمط خلوت زي تمحلالفت تذخونو قتل تذخونو حمامات كقال عنا يخليل كافليتك أو مسرح حلافي محبراو قدايات كتما مقالة أيتا جيتاتشو وداجون حلافيت بيت صفت عنا كفلة كتما حدنت سيستر بلاي نشتاركن توم مستوارد وفرتات بعوت من قد كزازومو ولدن ممرانن أبقوني سوميات عنا خوينهم حقست كخون سويعهم صانات تمهارون زوزوها وزلو حكمنا بالهارزيا بتا بروغرامكم مسرت زناي بالهارزيا كتابت بأقوا وخط قاملو حدرا كبلي فوتو ممهرانون نزي تحساب غيركم تمهاركم متى سميات عنا زولكم ممرحي مسرت كوسدو كتحجزوا موغنم كتخونو حدرا كبلي فوت مدارك تاكلات مس رسم ممهرانن مس كلاستر متحابر تزلون مس ناي منغستن ناي قلن اورتيشن هنا ودينا لنا معانت مالتي كله ناي عينون مستخاله متنا ادلتي نعين الشجر زلوون كل مرمران نقول مالتيو أب كفلة كتما حادنات ملو قدام يبركبيت تمرت قصانات تتقم تأتم وفرتات حكمنا زخونو تمهارو بوغنهم بناس أكمرمرون قلقالو تحكمنا كرخبو مخالو مكمز حقوسهم قليسهم مرمران عينون يويو نايبل هذا الرزيا مدحنتون صبغيو نعنا بتعمل صبغ دل أبدأ بزح وصاي نزل كتحكم بزح وصاي خطوسه أو الناس عدل سلسان قاب تعمل صبغ دل أنا عين مرمرة قمت كيلو تمرنا عرفي حكم لك قصة كاو أبي تمرتنا الأولى حمزينا مصين مرمر